تمر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، فإن كنت ذا لب حصيف وحكمة فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق، وحث فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق، وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. سلام البنات، وش راكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير. الفيديو هذا يلاقينا في احسن الاحوال يا رب. قبل ما نبداو الفيديو تاعنا، تاعنا القدم والجدد، نقولهم كامل مرحبا بكم في قناتي، ونشكركم على الاشتراكات اللي راكو تدعموني بها و les commentaires الزينه، لا تحفزني باش نجيب لكم فيديوهات جدد واقتصاديه. كما قلتوا لي جيبي لنا فيديوهات اقتصاديه. والله جربت عدة وصفات باش نجيب فيديوهات اقتصادية كما طلبتوا مني. نبداو على بركة الله الوصفة تاعنا. اليوم البنات جبت لكم غراتا تاع شيفلور ساهل، بدون لحوم بدون أجبان، يجي روعة وقمة في البنة. واحد تتبيلة خفيفة، ظريفة. تبعوا الفيديو للأخير ورايحين تكتشفوها معايا واكيد رايحين تجربوه. هنا البنات كيما راكم تشوفوا راني نوجد في la sauce اللي راح نسقي بها الشيفلور تاعي. بعد ما كيما شفتوني في اول فيديو كنت غسلته مليح ودرتو شويه خل وملح وغليته ونصفيه. هنايا la sauce تاعي واش رايحه نديرها، زوج حبات تاع طوماطيش ونص حبه تاع بصل وربع حبه، فلوس تاع الثوم، وندير الزيت والملح و les épices. رايحه ندير فلفل كحل وكمون وراس الحانوت، شويه كركم، شويه فلفل احمر، ومغرف تاع طماطم مصبره. رايح نحطها على النار تتقلى لي، ونمرقها بنص كاس تاع الماء. هنايا، المرحلة الثانية رايحة نقلي البطاطا. كما راكم تشوفوا تعرفوا كاع تقشروا البطاطا، ما كاينش اللي ما يعرفش يقشرها. رايحة نقشرها ونقطعها مكعبات صغار، وانتم لكم الاختيار في هذه، تحبوا تخلوها، طويلة كيما بطاطا normal، تحبوا ديروها دائرية، يعني الشكل اختياري. ونقليها ونخليها بجانب هكذا. راني نقطع فيها. نجو للتتبيله تاعنا، هذه هي السر في الوصفه. هنايا بلا ما ديري الاجبان، بلا ما ديري، هذه هي السر. هنا البنات ها كيما تشوفوا عندي زوج حبات تاع البيض كاملين، عندي نص كاس، تاع ناقص، صباع ولا صباعتين تاع حليب، درت شويه معدنوس، شويه فلفل كحل، شويه ملح، هنا درت كمون مع فلفل كحل، ورايحه ندير شويه كركم وشويه فلفل احمر. هنايا البنات زدت زوج مغارف تاع الفارينه ونخلط الخليط تاعي، نخلطو مليح حتى تاخذ القوام تاعها الفارينه، ونعرفو، وين وصل القوام تاع العقده. عليك ولا ما كفتنيش رايحه نضيف عليها زوج، مغرف تاع فارينه. هاي ليك زدت المغرف الثالثه تاع الفارينه، وهنايا نكتفي بالقوام. نزيد هنايا عصرة تاع قارص، ونكمل التتبيله تاعي ونقسمها على اثنين، ومن بعدها، نحكم الشيفلور تاعي، نرمدو في هذه العقده او التتبيله ونقليه. مر بنا الأيام سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق، كنت ذا لطف. حصيف وحكمة، فلا تجعل الأيام تمضي كما سبق وحث. هنا البنات، هذاك الشيفلور تاعي اللي كان تفتت لي في الاخير، ما طيقتش نقليه وحده، زدت عليه شوية بطاطا مقلية كيما هكذا، زدت عليه كمية برك وزوج مغارف تاع la chapelure في هذيك la sauce اللي درتها في الاول، كيما هذه اللي قلت لكم قسمتها على اثنين. هذيك اللي فضلت لي كنت رمت فيها هذاك الشيفلور اللي مفتت، زدت عليه كيما قلت لكم بطاطا وزوج مغارف تاع la chapelure. راح نزيد نضيف عليه شوية تاع المعدنوس هكذا، ونشكلو كريات كيما راكم تشوفوا. راح تولي عندي هذا الخليط شيفلور وبطاطا مقلية، رايح يولي عندي هذا الخليط كيما راكم تشوفوا. درك نديرو كريات ونرمدو في الفرينة ونزيد نكمل نقليه. سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرق. ولا تصحب المجنون حال جنونه وإن قلت إلا. بنات، نجو نحضروا ال plat تاعنا، نشكلوه كامل باش نديروه يطيب في الكوشة. خلاص كملت كامل، قليت البطاطا تاعي كيما راكم تشوفوا، هاي ليك قليت البطاطا وقليت الشيفلور تاعي، ها هو الشيفلور كيما كتشوفوا حمرته مليح. وهياك la sauce اللي نحيتها كيما وريت لكم في الاول، هياك la sauce رايحة نضيفها من الفوق باش تعطينا لون ذهبي. وعندي هنايا معدنوس، وهذوما les boules اللي كنت كما قلت لكم افتكرتهم في عوض ما نرمي هذاك اللي تعجل اللي تفتت، عطيت لكم فكرة كيفاش رايح تقتصدوا وديروه des boules هكذا وياكلوهم الاطفال. تحبوا ديروهم في la sauce، تحبوا تاكلوهم وحدهم. voilà، نبداو على بركة الله. نحط هنايا البنات، رايحة نحط في الاول البطاطا تاعي هكذا، نوزع كامل البطاطا هنايا هكا، هكا. رايحة نضيف فوقها شوية تاع لاصوص، شوفوا كيفاش يعني خفرت لي هنايا. رايح ندير نوزع كامل هذوك الشيفلور هكذايا، كي تكون الحبة هكذايا تكون كبيرة راح نقسمها على اثنين هكذا. شوفوا ها ما راهش حيتفتت لي parce que فيه البيض راهو حاكم روحو هكذا بهذا الشكل كيما راكم تشوفوا. نزيد نحط فوقهم شوية صوص هكذا، نغطيوهم كامل بلا صوص. هكا من بعد نجيب هذيك la sauce تاعي اللي قلت لكم اللي فيها البيض والحليب هكا، رايحة نضيفها من الفوق هكا، نحطها نحاول نديرها فوق هذوك les choux-fleurs تاعي هكا. وهنا البنات هنايا ضفت عليه كإضافة les rondelles تاع القارص باش يطلقوا الحموضة تاعهم فوق الشيفلور، راح يعطينا مذاق رائع. وفي الاخير خياتي هذا هو الشيفلور اللي كنت شاركته معكم، يعني طبق اقتصادي توجديه في ظرف وقت، يعني فيه غير قليان خفيف برك وتتبيله تاع شيفلور رائعة، يعني رايحة تستغني على الفرماج، تستغني على اللحوم. هذه هي، نتمنى تكون عجبتكم. كيما راكم تشوفوا سقيتو معاكم، خرج لي روعه. هذوك اللي كنت شاركتها معاكم، يعني في عوض ترمي هذوك المفتت تاع الشيفلور ولا، عطيت لك يعني طريقه سهلة واقتصادية باش تجمعيه بها، ورايح تقليه ويعطيك مذاق رائع جدا مع البطاطا المقليه. نتمنى في الاخير خياتي ما تنسونيش بالاشتراك في القناة وتضغطوا على الجرس باش يلحقكم كامل جديد تاعي. ديروا لي j'aime في الفيديو وتعليق شباب اللي كيما التعاليق يعني السابقة اللي حفزتني باش راني نجيب لكم فيديوهات جديد. نخليكم في امان الله وحفظه مع وصفه جديدة من يوم. سلام. تمر بنا الايام سرعة كاننا نرى سرعة الايام كالبرق ان برق، فان كنت ذا لرب.